صاركم في واحد سألني شعري سلمني. طيب نكمل. قال لي أبغى طير، أنا مبتدئ وأبغى طير أخذوا لي. طيب عندك الكروان، عندك الرز، عندك الباجي. هنا راح أحط لك صورهم. هذه أحسن 3 طيور تأخذها للمبتدئين. الكروان من الطيور المتكلمة، من 5 كلمات تتكلم، من 5 كلمات إلى 30 كلمة. والرز والله ما أعرف. الباجي يتكلم 1000 كلمة وفوق، حتى 1700 وفوق. صنفوه أكثر بغبغان متكلم الباجي. الطيور الحب. هنا راح أحط لكم صورهم. هذا الكروان مكتوب فوقينا الكروان، هذا الروز مكتوب اسمه، وهذا الباجي مكتوب اسمه. المبتدئ يأخذ هذه 3 طيور، أنصحكم فيها.